كنا هنا الشعب المغربي كامل بالسنة الجديدة 2026، بس كنت أتمنى تكون عام ديال الفرح والنجاح. نحس بالفخر حيث كون مثل هذا الوطن العظيم، وكون وعدكم نواصل نخدم بقلب وروح. الهدف ديالنا واضح، la victoire وكأس افريقيا، وحنا واجدين للتحدي. الدعم ديالكم كيعطينا قوة كبيرة فكل ماتش، وكنحسوا به حتى في الأوقات الصعيبة. الجمهور المغربي هو السر ديال الحماس ديالنا. غادي نبقاو مركزين، منسجمين، ونقاتلوا حتى اخر دقيقة باش نحققوا le rêve ديال كل مغربي. رسالة مني لكم كاملين: ثقوا في هذه المجموعة، راه فيها رجال كيلعبوا بالنفس قبل القدم. المغرب ديما في القلب، الطموح ديالنا كبير. سنة جديدة، مسؤولية جديدة، وهدف واحد: نرجعوا كأس افريقيا لبلادنا ان شاء الله. كنبغي ونوجه رسالة شكرا لكل مغربي كيدعمنا من القلب، داخل الوطن وخارجه. الثقة ديالكم مسؤولية كبيرة فوق كتافنا، وكنوعدكم نخدموا بصبر والتزام. مع بعضنا وبروح واحدة نقدروا نكتبوا تاريخ جديد ونفرحوا المغرب كامل.